السلام عليكم خوتي. اليوم فيديو جديد ان شاء الله غادي ندويو على باركورسوب. البروسيدور ديال باركورسوب اللي راها غادي تبدا ان شاء الله في 22 جونفي ديال هذا العام هذا. شنو هي باركورسوب؟ باركورسوب اللي هو بلاتفورم ناسيونال فرونسي مديور بور الناس اللي راهم كاينين هنا في فرنسا، يعني سبيسيالمون يعني بور لورينتاسيون ديالهم. شنو هما لي فورماسيون اللي غادي يدفعوا ليهم؟ كاع لي فورماسيون بحال لا ليسونس، لي زيكول دانجينيور، لي زيكول دو كوميرس، لي دي يو تي، يعني كاع لي فورماسيون اللي راهم اكسيسيبل في لا فرنسا. الناس اللي راهم يعني لي باشولي فرونسي كيدفعوا بها يعني من هاد البلاتفورم هادي. هاد البلاتفورم حاليا كاينه غير ديكوفير دي فورماسيون، يعني هادي هي ليطاب الاولى اللي بادين فيها. ليطاب ديال لانسكريبسيون شي الاخر ما غادي يبدا حتى لو 22 جونفي هذا غادي يبدا. دابا هنا كاينه غير ديكوفير دي فورماسيون، يعني كتدخل للسيت كدير هنا شيرشي اون فورماسيون، كتشوف شنو هما لي فورماسيون اللي كاينين مثلا فواحد المدينه انت اللي راك باغيها. باغ اكزومبل باغي تمشي واحد المدينه مثلا ماز، شنو هما لي فورماسيون اللي كاينين في ماز. بغيت تمشي مثلا لباريس، شنو هما لي فورماسيون اللي كاينين في باريس. يعني داكشي كتقلب هنا، يعني كدير واحد الكودوي كتشوف شنو كاين شنو اللي ما كاينش، شنو هما لي فورماسيون اكسيسيبل، شنو اللي تقدر تدفع ليه انت، شنو اللي ما تقدرش تدفع ليه. او ميم طون كتقدروا تعزلوهم من دابا، يعني كتشوف بارابور لي زاني بريسيدون شحال كانوا هاد لي زيكول، شحال كانوا كيقبلوا، يعني شحال من بلاصه كان ديسپونيبل وشحال من واحد قبلوا وشحال من واحد دفع لهم. يعني كاع هاد لي شيفر كيكونوا في هاد البلاتفورم ديال باركورسوب. هادي هي باش مزيانه باركورسوب. بون ليطاب الاولانيه اللي غادي تبدا اللي هي ليطاب ديال ديكوفيرت لي فورماسيون. هاد ديكوفيرت لي فورماسيون بدات من نوفمبر وغادا تسالي جونفي لو 22 في لو 21. في لو 21 غادا تسالي ديك الساعه لو 22 غادي يبدا الفورميلاسيون ديال. دابا هنا كتدخل كتاخد غير معلومات عن لورينتاسيون، شنو هما لي فورماسيون اللي راهم اكسيسيبل. هنا كاين لو سيت باركورسوب كيعطيك بزاف ديال المعلومات، كاين التيرمينال كيعطيك بزاف ديال المعلومات، وكاينين اوتر سيت ويب اللي كيعطيوك بزاف ديال لي زانفورماسيون بحال لونيسيب، بحال ليتوديون بوان اف ار، بحال ستاديوراما، بزاف ديال لي سيت صراحه اللي مزيان. وبالنسبه لليطاب الثانيه اللي غادا تبدا من لو 22 جونفي حتى لو 2 افريل انكلو، غادا تكون غير ديال لانسكريبسيون وديال الفورميلاسيون دي فو. لي فو بحال اللي قلنا هما لي فورماسيون. Par exemple, licence informatique, c'est une formation. Licence économique, c'est une formation. Licence génie civil, formation. يعني هادو هما لي فورماسيون، هادو هما لي فو. وكاينين لي سو فو. فوالا كاينين لي سو فو. لي سو فو بحال اللي قلنا هما لي فيل اللي كاينين في هاديك الفورماسيون. بحال مثلا ليسونس انفورماتيك كاينه في باري، كاينه بزاف ديال لي فيل. هادوك لي فيل كيتسموا سو فو. وحنا عندنا الحق 10 ديال لي فو، يعني 10 ديال لي فو صافي ديال نقدر ندير ماشي ليسونس. حنا ما عندناش الحق في الليسونس. نقدر ندير مثلا بي تي اس في انفورماتيك، بي تي اس في ليكونومي، بي تي اس في الجيستيون، بي تي اس في الماناجمنت، في الكوميرس، بزاف ديال لي فو. وهاد لي فو هادو ندير مثلا في كل فو نختار منها دو فورماسيون، يعني دو فيل. نختار دو فيل، مثلا نختار الجيستيون نختارها في نونسي، نختارها في لو افر، نختارها في بغيست، بحال هاد لي فيل هادو. وماكسيموم كيدنا ديال لي سيرفور هما 20 فو، يعني 20 فورماسيون. وفي هاد لافاز هادي اللي باديه من 22 جونفي حتى لو 2 افريل كتكون فيها كي قلنا فورميلاسيون، فيها لانسكريبسيون فورميلاسيون، وفيها الفيناليزاسيون دوسي اللي هي الكونفيرماسيون اللي قلنا قبيله. وكنديرو حتى الموتيفاسيون، يعني ضروري كتكون واحد لاكاز فين كنديرو ريديجي من الموتيفاسيون. وليطاب الثالثه اللي هي الايطاب الاخرانيه اللي هي ليطاب ديال لادميسيون، يعني كيفاش غادي يجاوبوني هاد لي زونيفرسيتي او هاد لي زيكول او هاد لي ليسي، امتى غادي يجاوبوني وكيفاش غادي يجاوبوني. هما كيجاوبوا دقه واحده، يعني في 19 ماي غادي يجاوبوكم كاع لي فورماسيون اللي اختاريتو مثلا 20 فورماسيون، 20 فورماسيون كامله غادي تجاوبك. وكيفاش غادي يجاوبونا هاد لي فورماسيون؟ لي فورماسيون كاملين كيعطيوك، كاينين ثلاثه ديال لي ريبونس بوسيبل. كاينه ريبونس وي، وكاينه نو، وكاينه وي نو. وي كتعني بلا راك تقبلتي، يعني بروبوزيسيون دادميسيون اكسبتي، راهم قبلوك.
الا قالوا لك نو اللي هي غوفي، يعني راك ما تقبلتيش votre dossier n'a pas été retenu. وي نو هي انه الدوسي ديالك راه غوتوني مي راه في لا ليست داتون، غادي يبقى في لا ليست داتون حتى تخوا واحد البلاصه مثلا ويقبلوكم. وانت فاش مثلا عندك 22 يعني عندك 20 شوا، هادوك 20 شوا كامله كتختار منهم مثلا فورماسيون وحده. فاش كتختار فورماسيون وحده وانت مقبول في بزاف ديال لي فورماسيون، يعني كتليبيري البلاصه ديالك للناس الاخرين. هادي هي باش زوينه باركورسيب، كتليبيري البلاصه ديالك. اين فوا كتليبيري انت، واحد اللي راه كان مثلا في لا ليست داتون كياخد البلاصه ديالك. ويقدر حتى هو مثلا يكون خدا 3 ديال لي فورماسيون تقبل فيهم في نفس النهار، غادي يقبل وحده، الاخرين غادي تيبيراو البلايص ديالهم وغادا بحال هكا. هادي هي باش زوينه بلاتفورم ديال باركورسيب. دابا نشوفو شنو هما لي فورماسيون اللي راهم تزادو في باركورسيب هاد العام. كاينين دي فورماسيون اللي راهم تزادو بحال سيونس بوليتيك وبحال لي زي او، بحال سيغتان بروغرام باشلور ديال لي زيكول بوليتكنيك. ولكن هادو راهم ماشي كاملين نقدروا ندفعوا لهم، حيت كاينين دي فورماسيون ما ندفعوش لهم بحال هاد الشيء ديال سيونس بوليتيك. كاع هادشي ديال لي ليسونس و دي تي ما عندناش الحق فيهم. علاش؟ لان حنا ديجا كندفعوا لهم في كومبوس. انا غنوصلوا ليطاب الديابوراما اللي من ورا هادي وغادي نعرف نقول لكم علاش ما يمكنش لينا ندفعوا لهم. كاينين هنا عاوتاني تزادو دي فورماسيون باراميديكال وتزادو دي فورماسيون ديال لوطيلغي و الريستوراسيون. وهادشي ديال لي فورماسيون ابرونتيساج راهم ماشي اكسيسيبل بالنسبه لينا حنا، بالنسبه لي ستوديون اترونجي نون اكسيسيبل هادو. بون هنا بالنسبه للناس اللي عندهم مثلا كارت سيجور ديال اون بي اوروبيان يقدروا يدفعوا في باركورسيب وما يتبعوش كومبيس فرونس، كيدفعوا غير في باركورسيب وكيدفعوا لكاع دوك لي فورماسيون اللي كاينين. يعني كاع لي فورماسيون يدفعوا لهم من الاولى حتى الاخرى، ليسونس دي يو تي كلشي. والناس اللي راهم كاينين في ليترونجي ولكن كيبريباريو ان باكالوريا فرونسي، كنقولوا ان باكالوريا فرونسي ça veut dire pas ان باكالوريا بيوف. يعني الناس اللي راهم كيقراو باكالوريا بيوف في المغرب راه ماشي هذاك هو الباك فرونسي. الباك فرونسي سي اون باك اللي راه كيتقرا في لي ليسي فرونسي، لي ليسي فرونسي بحال ليسي ليوطي وما الى ذلك. دونك هادو عندهم الحق يدفعوا هاد لي دو كاتيجوري، عندهم الحق يدفعوا لكلشي. يعني كاع غنجيو لينا حنا بالنسبه لي ستوديون اترونجي. بالنسبه لي ستوديون اترونجي واللي عندهم واحد الباكالوريا اللي راه ماشي اون باك فرونسي يعني باك اترونجي، هادوك ما عندهمش حق يدفعوا للداب بلونش، ما عندهمش حق يدفعوا ليه. دونك هو انا كاتب لكم الا بغيتو تدفعوا البروميير اني ديال ليسونس خصكم دوزو من لو داب. ولو داب شنو هو كومبيس فرونس. ها هو انا كتبوا لكم كاع لي بيي، يعني 44 بيي اللي فيها الجيري، الارجنتين، بنين، بوروندي والماروك وتونيزي ولي بيي الاخرين. هادو كاملين اللي تابعين لكومبيس فرونس. بالنسبه للدي يو تي دو سو لي ديبلوم يونيفرسيتير ما عندهمش الحق يدفعوا لهم هنا في باركورسيب. دونك شنو هما لي فورماسيون اللي يقدروا يدفعوا لهم هنا؟ اللي هما لي فورماسيون سيليكتيف نون يونيفرسيتير. كاع لي فورماسيون اللي ميتقراوش في لافاك عندكم الحق تدفعوا لهم، بحال سي بي جي لي كلاس بريباراتوار، بحال لي بي تي اس بريفي تكنيسيان سوبيريور، بحال سيغتان ايكول دانجينيور و سيغتان ايكول دو كوميرس. و دي فورماسيون اللي في لي انستيتوت باسكو لي انستيتوت اللي راهم ماشي يونيفرسيتير، كنهضروا على لي انستيتوت سبيسياليزي بحال اللي كيكونوا في لي فورماسيون باراميديكال، هادو كاملين عندكم الحق تدفعوا لهم. بون هادشي اللي كاين على بروسيدور ديال باركورسيب. نتسناو بين ما تفتح السيت بوغ لانسكريبسيون وديك الساعه نحاولوا نقربوا بزاف ديال لي زانفورماسيون اخرين اللي هما على كيفاش نسيليكسيونيو لي فورماسيون، كيفاش اول حاجه نديرو لانسكريبسيون، كيفاش نسيليكسيونيو فورماسيون وبزاف الاشياء اخرى. وكاين حتى لا بروسيدور ديال الكروس هي اللي غادي ندويو عليها. الحاجه اللي مزيانه سي كو فاش غادي تبغيو ديرو بروسيدور ديال باركورسيب او ميم طون كيتفتح لكم كونط في الكروس اللي هو لو سونتر ريجيونال دي زوفر يونيفرسيتير، على حسابية اللوجمون وعلى حسابية
كاينين دي بورس وداكشي، ولكن لي بورس ما عندكمش حق فيهم في العام الاول حتى العام الثاني، عندكم الحق تدفعوا ليه. ولكن كاينين لي زاد سوسيال، تقدروا تدفعوا لي زاد سوسيال. بون هذا نساليو هذا الفيديو هذا، وان شاء الله حتى تبدا الانسكريبسيون ونديرو فيديو اخر جديد.